وقف وقف. وقفنا وقفنا خلص وقفنا. شو في ابو سرة؟ شو في بدك تتبلى علي عند الصباح؟ ما اسمع الافندي ابو سرة بيتبلى شو حدا حاطط سنتور الامان؟ حاطط شرم، حاطط سنتور الامان. ايه معك ورق العربية؟ ورق العربية؟ يا جلدة العربية على الحجز. هيا حجز، طول بالك شوي. ايه معي ورق العربية، طول بالك. هاتوا لو تشوف. طول بالك علي شوي. لحظة قال لك هدي هيدا شوي، هدي شوي، انتبه. لحظة. هذا خيي، هاي ورق العربية. ايه دفتر السواقة. هاي دفتر السواقة. دفتر السواقة. انتبه ما يفلت من ايدك. دافع ميكانيك؟ دافع ميكانيك، ايه دافع ميكانيك. لحظة اقول لك وين ورقة الميكانيك؟ هدي شوي، هديها. نحن اي سنة؟ 2012؟ ايه 2012. هي 2012 الوصل، خد خيي خد. 2000. ايه العربية محجوزة. لا شو محجوزة العربية؟ عشان معك اطفائية. يا اخي ما اطفائية. وين الاطفائية؟ وين الاطفائية يا ابو سرة؟ ما اطفائية. طول بالك ما اطفائية. وين تتذاكش علي؟ تتذاكش. هديني لك هالغرضين بلا تقلي يعني. وهي الاطفائية، هاي الاطفائية خيي، هيدي شو اطفائية؟ اطفائية ايه اطفائية اطفائية اطفائية. طيب طيب رد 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 رد. معك دولاب spare؟ ايه معي spare خيي، معي spare. وينو؟ وينو وينو؟ اتتذاكش علي؟ هدي لي هيدا شوي. ما في ما في يا خيي، هدي هدي من هون. إيه حطه على الارض. ايه خليك هيك. وهيدا spare. وين spare هي؟ ايه طيب طيب. بعد بدك شي مني؟ لا لا. يلا خيي بس بالاذن. لا. كل شيء 100% معك. 100%. كل شيء 100%. بس خذ هودي من المعروف. بس الله بعينك على هول. ورق السيارة لو سمحت. والفواحش. ايه ايه ايه. بعد بدك مني شي خيي؟ لا لا لا. انوني 100%. ما تاخذنا. الله معك.